السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب. اليوم إن شاء الله غادي نتقاسم معكم القسرة. هي وصفة جزائرية في الأصل بمقادير بسيطة، خليتها لكم مكتوبة. إذا غادي نحتاج كمية من السميد رقيق. هنا تقريبا استعملت 4 كيلو، كتخرج لنا وحدة كبيرة. نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الماء يكون دافي. غادي نديرو فيه تقريبا معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه باش تفاعل لينا ونخليوها على جنب. غادي نحتاجو معلقه كبيره من العسل، الا ما بغيتوش تقدروا تستعملوا بلاصتو معلقه من السكر. غادي نحتاجو الملح والماء دافي باش نكملوا العجين. انا نمروا لطريقه التحضير. غادي نوضعوا السميد في الاناء، نضيفوا عليه الملح، نخلطوهم، غنضيفوا عليه نص كاس ديال الزيت، ندخلوه مزيان السميد بحال كيف كنديروا في الحرشه. درنا كفاني نص كاس. فغادي نضيف العسل، اللي ما بغاش يقدر يضيف السكر، ولكن العسل كيخليها تكون محمره مزيان. غادي ناخذوا الكاس اللي فيه الخميره نحركوه، وغنبداو كنضيفوه على السميده بشويه بشويه، وحنا كنجمعوه في العجين. اذا في نفس الكاس غنضيف القليل ديال الماء دافي، نحركوه وغنضيفوه ثاني على العجين. الغرض ديالنا في هذا العجين انها خصها تكون دير بحال تاع الخبز، تكون معجونه مزيان. فمن بعد ما غتجمع ليا غادي ناخذ العجين ودعسها فوق سطح العمل، وغنبقى نخدمها مزيان باش ما خدمتوها مزيان كتجيكم سهله وما كتقطعش ليكم من بعد. نغطيوها ونخليوها ترتاح، وغنمروا المقادير ديال الحشو اللي خليتها لكم مكتوبه. فالاساس ديالها هو البصل والفلفل، هنا راه فرمتهم، القزبر ومعدنوس مقطع، قليل من صلصه الطماطم اولا طماطم مركزه، والفرماج حسب الذوق. تقدروا تضيفوا الزيتون قطع او اللحم مفروم او الدجاج اللي بغيتو تقدروا تضيفوا في هذه الوصفه. بالنسبه للتوابل غنكتفي فقط بالملح والابصار وزيت المائده للطهي. إذا في مقلاة غادي نوضع قليل من الزيت، نضيف عليه البصل، غنضيف الفلفل. البصل والفلفل انا فرمتهم، نضيف ليه توابل الملح والابصار. غادي نشعل النار، غادي نوضعها كتشحر مزيان. من بعد ما غادي تشحر غادي نضيف عليها طماطم مركزه والقزبر والمعدنوس، ونحيدها تبرد ونرجع معكم. من بعد ما وجدت كيف ما شفتوا حتى بردات مزيان، عاد غادي نبداو نخدموا العجين ديالنا. غناخذ العجين فغادي نقسم دائره كبيره والاخرى تكون صغير منها بشويه كيف ما غتشوفوا، وحده تكون كبيره وحده تكون صغير منها فقط بشويه. غناخذ المقلاة، غادي نوضعوا فيها القليل من الزيت، يعني فقط نمسحوها بالزيت وغنوضعوها فوق النار. اذا غادي ناخذ القطعه اللي هي صغيره وغادي نطلقها مزيان، كما شفتوا العجين كيف كتكون ملخوفه وشاده في راسها مزيان. نحط الدائره صغيره على جنب، وغناخذ الطرف الاخر ديال العجين وغنحاول نطلقو يكون كبر منها فقط بشويه. وناخذ لاصوص ونوزعها جيدا على السطح.
من بعد غنضيفو الفرماج. تقدروا تضيفوا قطع ديال الزيتونه رقيقه جدا مع اللحم مفروم، تحروه حتى هو كيجي معاه زوين. انا سبق لي وجدت وحده اخرى باللحم، فهنا غنوريكم فقط الطريقه الاصليه ديال الكسره. اذا غادي ناخذ القطعه الثانيه من العجين وغادي نوضعوها عليها. هي كتجي دايره بحال شي بيتزا ولكن مغلفه، فغنحاولوا نقربوا الاطراف ما بديتهم. وغناخذ العجين نسحساني ونبقى نوضعو فوق من الثاني بحال هكا. وغنستمر حتى نكمل الدوره كامل هذه العجين. من بعد غادي نضغط عليهم بالاصبع بحال هكا، وغنوريكم الطريقه باش نهزوها للمقله. فغادي ناخذ المدلك، غادي نحطوه بحال هكا وغندور العجين بحال هكا وغادي نلفها على راسها. انا غنوريكم هنا كيبان اوضح. وفي المقلاة كنعاود ندور المدلك للجهه الاخرى. كنبداو نضغطوا على العجينه على هذا الشكل. بحال اللي كنقرصوها وهي وسط المقله. غناخذوا فرشاه وغادي نضغطوا عليها مزيان، غنثقبوها كلها. فالنار كتكون متوسطه. غادي نخليوها تطيب على الجهه الاولى 10 دقائق تقريبا. من بعد غادي نحتاجو الصحن، غنوضعوه بحال هكا ولا الرمايه باش نشوفوا الا طابت لينا مزيان من التحت. الا طابت غادي نقلبوها على الجهه الاخرى كيف ما غتشوفوا. كنحط وكنفع بيديا باش تهبط ليا الكسره لتحت على هذا الشكل. ونضغطوا عليها تاني باش طيب لينا مزيان من الجهه الاخرى. حاولوا تستعنوا بشي حاجه، شي معلقه او لا هذا باش تضغطوا عليها مزيان. صافي غنخليها حتى توجد. كيف ما شفتوا من بعد ما طابت كنقطعها وهي مازال سخونه. انا غنقطعها على 4، كيف ما تقدروا تقطعوها على 8 الا بغيتوا. فهكا كيجي الشكل ديالها كيف ما شفتوا. ومن الداخل اذا فهذا الشكل النهائي ديال الكسره. كيف ما قلت لكم انا درت جوج، وحده باللحم وحده بلاش. نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها. فهي كتجي بنينه. كنشكركم جزيلا على المتابعه، وكنضرب لكم موعد في الفيديو القادم ان شاء الله وبحوله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.